السلام عليكم الأصدقاء. غنتكلموا على شوية على المعالقات المغرب والجزائر. كيف كتشوفوا هنا عندكم واحد الخريطة اللي كيهمنا هو المغرب والجزائر. شوف هاد العلامات راه اللي كاينين في المغرب راه كلهم علامات ديال المغرب، وكاينه علامة وحدة في الجزائر وهي تندوف. هاد العلامة هادي اللي كتشوفوها، هاد العلامة هادي راه تندوف. شي بغيت نوريكم، هي هنا نيت، هادي تندوف. ماشي تندوف المدينة تندوف، لا، ربوني في كاينين دوك لي كون، في كاينين دوك المخيمات ديال اللاجئين. ربوني صحراوي ريفيجي كون. فهمتي؟ هادشي علاش بغينا نتكلمو اليوم على هاد القضية، هاديك المنطقة. بغيت نتكلم معكم على ديك المنطقة ونوضح لكم بالاخص. بغيت نوضح للجزائريين، ما حنا رانا عارفين، حنا المغاربه عارفين باللي راه المشكل الصحراء وهو مشكل جزائري، هي اللي خلقاته. ولكن بعض الجزائريين مع هذا اكثر من 40 عام، من 75 الى يومنا هذا، بقات عليهم ديك البروباغندا ديال الجزائريين بالكذوب. حتى بعض الجزائريين كيظنوا باللي الصحراء راه بلاد، زعما راه سان بيي كي اكزيست، وعنده ارض، عنده باسبورات، وعندهم دراهم، عندهم حدود، عندهم كل شيء. فهمتي؟ الوغ كو هما راه ناس ساكنين في الجزائر كيستعملوا اوراق باسبورات واوراق جزائريين باش يسافروا، كيستعملوا الطيارات جزائريات، ما عندوش مطار في بلاد هاد البلاد ديالهم هادي اللي هما كيقولوا ما كاينينش فيها. هادوك كندوي على الناس هادوك ديال تندوف. اما الصحراويين المغاربه الحمد لله عايشين بخير وعلى خير في بلادهم. الطياره ديال المغرب، الطياره ديال الخارج، يدخلوا ويخرجوا كما بغاو، اللهم لك الحمد، بالباسبورات المغربيين. فين ما كاين هادوك كيقولوا راسهم مغاربه وعندهم باسبورات مغاربه. اما هادوك اللي في تندوف كيقولوا راسهم صحراويين، زعما ما تابعين لا للمغرب ولا الجزائر، وكيسافروا بباسبورات جزائريين. انا علاش خديت هاد المكان هذا. هاد المكان هو فين كاينين دوك المخيمات. وكيف الفكره جاتني حتى درت هاد لا فيديو. غندير لكم هاد لا فيديو علاش؟ حيت بقيت كنفكر، قلت في راسي ولاني هذا ظلم. حيت كنت سمعت وقريت على دوك السجناء اللي داروا في الحرب ديال الصحراء في الثمانينات، قبل من 91، بعد دخل داك السيسي الفو، وقف اطلاق النار وتجي لامين يوسو، كانوا تشدوا شي مغاربه، شدوهم وداوهم للجزائر. واسمعوا لي الهضره اللي غنقول لكم. داوهم للجزائر، داوهم لبوفاريك، سجنوهم تما. هادو مغاربه، عسكر مغاربه، داوهم في الجزائر في بوفاريك وسجنوهم تما. شحال من عام هما مسجونين ويستنطقوهم وكل شيء. ومن بعد عطاوهم البوليزاريو في ربوني، سجنوهم في ربوني من 80 حتى 2005، 25 عام ديال السجن. وهما دوك المغاربه مسجونين تما في الجزائر، ماشي في الصحراء. وفهموني مزيان. واش دابا حنا خصنا دابا نفهمو هاد تندوف، هاد في كاين هاد علامه هادي
واش كاينه الخطوط المغرب، الصحراء المغربيه، او داخل الجزائر؟ حنا والو انا شخصيا ما كنعترفش كتندوف جزائريه، ولكن حنا دابا كنتبعوا الحدود اللي معترف بها حاليا دوليا. الجزائر كتعترف بها، كتقول هاد الخط الكحلي اللي دايز هذا هما الخطوط الحدود. ولكن هاد المدينه تندوف وربوني كاينين داخل الخط، داخل بلاد الجزائر، ماشي داخل الصحراء. ودابا تبعوا التفكير ديالي. المغرب عيا من هذا الصداع هذا. ناض كون واحد مجموعات ديال الصحراويين جزائريين ديال الصحراء، ديال ورقله وديال المناطق الصحراويه اللي عندهم موالين البلاد، اللي عندهم الثروات اللي تشد البترول. ناض المغرب شدهم، جابهم عنده الحدود، جابهم عند الحدود حطهم وبقى كيدرب فيهم، كيسلحهم، كيوكلهم، علفهم وكل شيء، وكاع كيمشي عطاهم شي سميه، بو امبورت، ديروا نتوما سميه اللي بغيتو. والمهم وكيمشي كيمثلهم في الامم المتحده، في الاتحاد الافريقي، في الاجتماعات الدوليه، كيتكلم في بلاصتهم وكيتجرهم معاهم، كيديهم معاه. هادو موفمون دو ليبراسيون دو سهارا اورينتال، ولا دو سهارا الجيريان، ولا دو سهارا، فهمتي؟ بو امبورت. ولا موفمون دو لوتوديميناسيون دو لا كابيلي، ولا دو لانديبوندونس دو لا كابيلي، ولا موفمون بور لا ليبراسيون ناسيونال دي تواريغ، ولا بو امبورت. vous faites ce que vous voulez. كنقول لكم انا غير هذا، تخيلوا. ناض هذاك الموفمون اللي عندنا حنا في المغرب، اش دار؟ هجم في الجزائر، ضرب ما ضرب، شد شي عسكر جزائريين وجابهم في المغرب، من المغرب وسجنهم. حيت حنا عطينا واحد المنطقه على الحدود وسجنهم فيها. انا السؤال اللي عندي لكم، هادوك الجنود الجزائريين اللي شدوا هادوك الموفمون ديال لا ليبراسيون دو كابيلي ولا دو نيمبورت كوا، وسجنوهم في المغرب، واش المغرب داير لا فوت ولا ما دارش لا فوت؟ واش المغرب ظالم الجزائر ولا ما ظالمهاش؟ حيت هادوك الجزائريين جابوهم اجنبيين، جابوهم شي وحدين، حيت الجزائر ما تعرفش هادوك الناس اللي دخلوا تما عندها وضربوا وشدوا الجنود الجزائريين وجابوهم من المغرب وسجنوهم هنا في المغرب. داروا السجن ديالهم في بلاد المغرب، ما داروش السجن في الجزائر. ما داروش واحد السجن عندهم في الجزائر وناضوا كيقولوا راه شادينهم. لا، جاو حتى المغرب وداروا واحد السجن، بناو واحد السجن داخل الحدود المغربيه، وشدوا الجزائريين وكيديروا لهم الشونطاج. الجزائريين غادي تنوض تحارب، غدير قيره مع المغرب الى لحقنا لهاد الدرجه هادي، غادي تنوض دير قيره. هاد علاش هادوك الناس الجزائر المغرب شاد ليا جنود جزائريين عنده. ولا لا سيدي، انا هادشي اللي بغيت نفهمكم. انا اللي بغيت نعرف هو هذيك ربوني وهذيك تندوف فين كاينه؟ واش كاينه في الجزائر ولا ما كانتش؟ بوفاريك، كاع بوفاريك اللي كاينه حتى العاصمه، كيفاه هاد القوم كيقول حنا ما كيهمناش لافير دو سهارا، ليستواغ المشكل الصحراوي ما بين البوليزاريو والمغرب. هادشي اللي كتقول الجزائر،
كتقول المشكل ديال الصحراء ما بين البوليزاريو والمغرب. ومن المشكل ما بين البوليزاريو والمغرب؟ علاش سيدي نتوما 25 عام ساجنين لينا الجنود المغاربه ديالنا عندكم؟ واش خصنا نعرفوا حنا واش تندوف بوفاريك ربوني واش اراضي جزائريه او لا؟ هادشي اللي خصنا نعرفوا. حيت دابا نتوما كتقولوا حتى من في الامم المتحده ما رضيتوش تجيو تذاكروا، ولو المغرب جابكم صحه، المغرب جابكم صحه، عييتوا ما تهربوا، عييتوا ما تقولوا le Maroc, l'Algérie ne va pas assister, l'Algérie ne va pas assister, l'Algérie ne va pas assister. يابوكم جبناكم صحه، ورغم ذلك ملي جيتوا ملي قلتوا راه غادي نجيو درتوا دي كونديسيون، دي كونديسيون عليكم نتوما قلتوهم، ماشي الامم المتحده. الامم المتحده ما كتعترفش بلي كونديسيون ديالكم. الامم المتحده قالت لكم غادي تجيو تحضروا سون بري كونديسيون، راه مكتوبه في لافيتاسيون، سون بري كونديسيون. لا المغرب ولا الجزائر ولا بوليزاريو ولا موريتانيا ما تشرط. انتوما باش تبردوا على راسكم، باش تقولوا للشعب الجزائري حنا لا غادي نمشيو غير كوم بيي فوازان. الله ينعل اللي ما يحشم. يا منافقين يا كذابين، حتى لين غتبقاو تكذبوا على الشعب ديالكم؟ حتى لين رانا شحال هادي قلتها لكم، قلت لكم راكم غتجيو تحضروا، بغيتو ولا كرهتو غتجيو تحضروا. حيت دابا دروك المشكل ما بقيتو غير نتوما اللي ما بغيتوش تعترفوا، اما الدول العالم كله عارف، العالم باسره عارف باللي l'Algérie est impliquée jusqu'au cou dans l'affaire du Sahara. Que l'affaire du Sahara, c'est l'Algérie. C'est comme un brasier dans lequel l'Algérie, de temps en temps, jette des tessons, jette des bouts de bois. وهاد العافية هادي بحال شي عافية قادية، والجزائر كل نوبة ما خص ديك العافية ما تطفاش، كتلوح فيها واحد الجمرة، كتلوح فيها شوية العود باش تبقى ديما قادية، باش هي البلان ديالها شنو هو؟ تلهي المغرب. ولكن ساعات راسها بلا هي راه اللي تلهات، اما المغرب عقناها. حنا on s'est aperçu du jeu. Je sors un petit peu du sujet des frontières et je reviens. Le jeu qu'elle est en train de faire l'Algérie, le jeu de l'Algérie actuellement, c'est le jeu qu'a fait Boumedienne juste après 75. Juste après 75, Boumedienne s'est dit, bon, allez, le Maroc, qu'est-ce qu'il a comme ressources? Il n'a rien comme ressources. À peine s'il arrive à exporter quelques sardines et des phosphates, et c'est tout. Bon. Il s'est dit, bon, alors, moi, maintenant, on va commencer à le faire chier, on va armer le Polisario, on va même aider le Polisario, les militaires, parce que vous vous souvenez bien, la guerre d'Mgala, c'est bien des militaires algériens qui ont été faits prisonniers. Il y a plusieurs prisonniers algériens qui ont été relâchés par la suite, par le Maroc. Donc, l'Algérie s'est mise à aider le Polisario, militairement, avec de l'armement, avec tout. Les Polisario, ils tapaient dans le Sahara, ils sauvaient en Algérie. À l'époque, le Hassan Tani, à maintes reprises, il a brandi le droit de suite. Mais malgré tout, il n'a pas fait parce que, bon, on ne voulait pas insulter l'avenir. Il ne faut pas que la guerre se déclenche entre le Maroc. Même si l'Algérie nous faisait la guerre en cachette, le Maroc, il essayait de se défendre. Si, vraiment. Mais le Maroc avait l'avantage, c'est que, bon, parce qu'il se défendait, donc il pouvait utiliser le meilleur armement, mais surtout les avions, et que l'Algérie ne pouvait pas utiliser l'aviation, parce que sinon, tout le monde va savoir que c'est l'Algérie. Elle préférait aider les maquisards avec de l'armement léger, des blindés, ainsi de suite. Alors, pour Boumedienne,
pour Boumedienne à l'époque, c'était essayer de noyer le Maroc. C'est-à-dire noyer, comment le noyer? L'endetter, lui faire dépenser tout son argent pour qu'il achète de l'armement et quoi? Et ce... Oh là là, le mot. يغرق ديونات. S'endetter. S'endetter. Et c'est ce qui s'est passé en fin de compte. Le Maroc, obligatoirement, il s'est mis à acheter des armes. Parce que, en face de nous, il y avait pas que l'Algérie. Faut pas oublier ça, hein. Vous savez, moi je dis chapeau au Maroc d'avoir tenu, de n'avoir pas cédé. Regardez la Mauritanie. Au bout de 4 ans, ils ont cédé. Mais bon, c'est bien fait pour eux, les Mauritaniens. Parce que c'est le coup de Hassan II qui avait bien préparé son coup. Il savait que la Mauritanie allait prendre des coups. Il le savait. C'est pour ça qu'il les a fait rentrer. المهم اللي بغيت نقول لكم هو à l'époque nous n'avions pas que l'Algérie en face de nous. Il y avait la Libye, tout l'armement libyen qui atterrissait à Tindouf. Il y avait Cuba, les instructeurs cubains. عرفتيو bravo les شدينا احنا اللي بوهم والو. Pourquoi? Vous savez pourquoi? Parce que nous on se battait pour quelque chose qui est à nous. Alors que eux, non, ils se battent pour quelque chose qui n'est pas à eux. واش الروح الوطنية غادي واش هذيك الروح ما عرفت المشرية غادي تغلب الروح الوطنية؟ راك انت كتموت على بلادك. راه الفرق ما بيننا وبينهم هما. هذا الشيء اللي خصهم يفهموه. ولهذا اش كنقول؟ قلت لكم لو بوت ديال بومدين à l'époque c'était de nous يغرقونا ديونات وتولي عندنا ميزيريا في البلاد والشعب ينوض ينفجر. هادشي البلان اللي كان قاربهم مزيان. زعما غادي حنا غادي بحال داكشي اللي وقع الى عقلتو على ليبوك ديال ليثيوبي لا صومالي ملي وقعوا الكيرات لا غير دو لوغادين وديال ليغيتري وديال فهمتي. ها الصومال بوعات شتات واثيوبيا كانت شتات ليريتري تفرقات ما بقاتش مع ديك المنطقه لا كون دو لافريك تشتات. علاش؟ ولات وزادها واحد الوقت جاتها المجاعه، الشتا ما طاحتش وصافي. وحتى حنا راه واحد الوقت في 81 راه الشتا عقلتو شحال من عام شي جنوبات يمكن الحسن الثاني ما عيدناش العيد كبير ما ذبحناش الحواله حيت كما طاحت الشتا والصابه ما كانتش هي هذيك وكلشي. مي مالغريتو الحمد لله الشعب المغربي ما ناضش ما انفجرش. واحد الحساب اللي هذا بومديان الجزائريين كلهم باقي الان عاد باقي ما داروش ليه حساب الى يومنا هذا. ما بغاوش يفهموا هذا الشيء، ما بغاوش يفهموا باللي المغربي والو كاينه الازمه، والو كاين الشوماج، والو البطاله وكل شيء كياكل يمونج اسافان يمونج. الخضره موجوده، السردين موجود، الشرن موجود، الدجاج موجود، هادشي والخضار موجوده. المغربي داكشي علاش عمرو ما ناضش خرج للزنقه يغوت ويقول حنا مع فوضى يدير فوضى. لا، هاد البلان هما ما قراوهش وهاد الشيء هما اللي كانوا ناويين قالوا غادي نوضوا نغرقوا ديونات المغرب ويهمل الاقتصاد ديالو. وفعلا حتى حنا واحد الوقت كنا هملنا الاقتصاد ديالنا. ولا كاع فيما كان شي وزير في المغرب ما كيتكلم غير على الصحراء. وزير الاقتصاد كيدوي لك على الصحراء، وزير الفلاحه يدوي لك على الصحراء، وزير الرياضه يدوي على الصحراء، ولا كلشي كيدوي غير على الصحراء. فهمتي؟ حتى جا محمد السادس لهنا ودار قطع داك السيستم ديال اللي كان قبل. كل واحد يديها في خدمته. الفلاح يقابل الفلاحه، الرياضي يدير الرياضه، الاقتصاد يدير الاقتصاد، الاقتصادي يدير الاقتصاد. فهمتي؟
ولي هاك فهمتي. والحمد لله زعما اللهم لك الحمد. ما غاديش نقولوا بارابور. انا اسمعني نقول لكم، راه ملي كنقول اللهم لك الحمد والحمد ربي ونشكروه وكل شيء، راه ما كنقصدش باللي حنايا سومي بيسونس ايكونوميك، حنا زعما راه حتى حنا عندنا المساكين، حتى حنا عندنا البطاله، عندنا الشوماج، الناس ما خداماش لا بروف. علاش كتشوفوا هذوك لي مانيفيستاسيون اللي وقعوا في الحسيمه، لي مانيفيستاسيون اللي وقعوا في جراده، سي باسكو يا دي شوماج. مي انا ما بغيتش نخرج عاوتاني على الموضوع د الهضره ديالي، مي خص لا فو ديال هذا الشيء، هذا الشيء اللي نتوما فيه دابا، هاد الجراده وهاد الحسيمه وهاد خريبكا وهاد قوه الباش، ملي هاد لي جون اكطويل كي اون 25 ans كي اون 30 ans، راه سي با لا فوت دي زوتوريتي، راه سي لا فوت دو والديكم نتوما، سي لا فوت دي جون كي اون مون اج. كاع الناس اللي فوق عندهم فوق 60 عام راه سي نوت فوت، حيت حنا شوف ملي كنقول حنا صديق لي ماروكان، nous avons fait trop de gosses. Et ce trop de gosses, voilà, il est là. Il se retrouve sur le marché du travail. Parce que si moi et les gens de mon âge avions fait un seul gosse ou deux, et que nous ayons essayé de bien les éduquer, bien les élever et tout le truc, on aurait eu des cadres, on aurait eu des personnes اللي غيصلحوا المجتمع المغربي. اما دابا شكون اللي كثير عندنا حنايا؟ كثار عندنا لي غارديان دو فواتور، كثار عندنا لي زاجون سيكوريتي، كثاروا عندنا غير لي جون كي نو دون غيان للدوله. انا نقول لكم واحد القضيه، فهموها كيما بغيتو. شتي البلاد كاع اللي فيها العساسه، اللي فيها لي غارديان دو فواتور، اللي فيها لي زاجون سيكوريتي، اللي عرفوا هذيك بلاد هو خصها بزاف باش تطلع، باش تعرفوا باللي فيها البطاله، فهمتي؟ حيت بنادم ما لقى ما يدير، ومن غير داكشي حتى فكريا اي سوسيالمون انا البلاد اللي فيها قوه العساسات الكارديانات كلشي راه فيها الشفره، وفهموها عاوتاني كيما بغيتو. انا راه ماشي باش تعرفوا، باش ماشي غير الحس الكابا ولا تقولوا في راسكم. واقعي، انا واقعي كنقول واقعي، ولكن كنقول تو سو هادشي اللي كيوقع لينا واللي عايشين فيه راه سي دو نوت فوت، ماشي لا فوت ديال السلطات راه هما نتوما كنتو عوجين، راه السلطات ديالكم عوجين، غيكونوا عوجين. كنتو مسقمين، السلطات ديالكم حتى هما غيكونوا مسقمين. وصل عني. Et je reviens au sujet. De temps en temps, des petits écarts, ces discussions. J'essaie de remettre certains en place qui ont une fausse idée de ma personnalité. يا ناس قلت لكم هذاك بومديان كان قاري هذيك القرايه، ماشي ملي كنقول بومديان qu'est-ce que ça veut dire؟ Parce que Boumedienne, quand il y avait Boumedienne, qui était avec lui? Qui donnait des idées à Boumedienne à l'époque? Qui était ministre des Affaires étrangères de Boumedienne? C'est cet idiot qui se trouve en Algérie en ce moment, qui est devenu président de l'Algérie. Alors, vous savez, en général, les Arabes, c'est des idées, les idées, c'est pas des gens aptes, malléables, à vouloir changer أفكارهم. زعما عقلهم هاد الفكرة اللي كانت عنده هاد خينا هذا هو اللي عطاه البومديان، راه نديرو واش غادي نغرقوا الحسن الثاني حتى الشعب ديالو ينوض ضده، فهمتي؟ راه il a toujours continué sur le même système. Il a toujours continué sur le même système, et ce qui s'est passé chez lui, ce qui s'est passé chez lui en 1988, la décennie noire. النتيجة ديالها شنو هو؟ النتيجة ديالها هو هذا، تلهاو مع المغرب، نساو ولادهم،
الا كنتو كتعقلوا واش عباد الله هما كيسلحوا البوليزاريو كيخسروا الملاير على البوليزاريو، والجزائريين كيديروا لاكو كيديروا الصف. كتعقلوا على سوق الفلاح، و الناس كتخرج مع الصباح باش تمشي بحال هاد السنين الاخر عاوتاني رجعوا للمشكل ديال الحليب، وشحال من حاجه ما كيلقاو الدواء هادية ما تقليل في الجزائر وكل شيء. وهذا واش ملي وليتي كتسمع الجزائريين ملي كيديروا مع استجواب كيقول لك حنا كنشريو بالحبه، كنشريو بالحبه، حبه بطاطا، حبه كروطه زروديه، حبه طماطيش، حبه. ومن واحد بلاد هادشي اللي كنقول، راه هما كانوا كيتمناوه لينا، راه كانوا يتمناوه لينا حنايا نطيحوا فيه. ساعه هما نساو واحد السياسه مهمه. الحسن الثاني راه دابا بحال هاد الهضره اللي غنقول لكم راه فايت قلتها لكم، ولكن من الاحسن نعم مزيان نعاود نذكركم حيت كتنساو، بالاخص هذوك الجزائريين كينساو. نتوما ملي كنتو كتبنيو يا الجزائريين كنتو كديروا لوزينات ديال الحديد ديال لا ميتالورجي وديال لا سيدورجي ايامات ما قبل الحجار وداك الشيء. حنا كنا كنديروا لي باراج وكنا كنديروا الفلاحه، كنتو كضحكوا علينا حنا فلاحه، مي او موان on n'importait pas ce qu'on mangeait. فهمتي؟ المغربي المسكين الدرويش اللي ما عندوش، اللي ما خدامش، ما بحالوش، كيدي غير يدبر غير على 1000 فرانك في النهار تغديه في عائلته خضار وخضار. فهمتي؟ والحمد لله الوقت داك الوقت دابا نيت ماشي داك الوقت، راه غير البارح انا تقديت السردين ب 1000 فرانك، سي تري تري بيل. يا اونكور تقديتو دون ان مارشي ب 1000 فرانك 10 دراهم. ما كاينش شي بلايص غير بخمسة 3 دراهم، بعد وقت ملي كيكون كتير كيكون غير 3 دراهم 4 دراهم 5 دراهم. سير لي ولا سير لي للمرصع على البور فهمتي، ما نو بالون با فهمتي. ولهذا هذيك السياسه اللي كانوا هما دايرين في راسهم ضد المغرب دارت ضدهم في 88. الشعب لقى السبه ديال هذيك لو فيس وكل شيء زعما بيان سور خص الشعب خصو يلقى لا لو فيس الى بروفيتي دو لوكازيون. لقى واحد الشعب جزائري جيعان اون كريز فينونسيير، ما عنده ما يشري ما ياكل ما هذا، ولو فيس لقاها انت يلا ها واحد جاب لنا الله خردع. اش غايدير؟ لي الجوامع داروا واحد الحزب عرفتو. خصكم تعرفوا ليبوك le fils c'était le parti le plus structuré en Algérie. لا افلان ولا الار ان دي ولا الافاساس ولا كاع الاحزاب ما كانوش يمكن لهم يضيموا على مع لو فيس. عرفتي علاش؟ لو فيس في اي قريه في اي دوار في اي فيلاج اي مدينه كانوا الجوامع تابعين ليه. الكتبه لي كونسيني كيمشيو من هنا كيتفرقوا في الجوامع بحال الشيء اللي دار الخميني في ايران في 79 ضد الشادره. exact la même politique ils ont appliqué. فهمتي؟ ولهذا ناضوا à un certain moment tout le monde s'est dit les sauveurs. هما le fils جا c'est des sauveurs. فهمتي؟ excusez-moi 2 minutes je suis à vous. Bon, je reprends les amis. Bon, on avait sonné chez moi. كليكم لو بو دو فيل فو que je le rattrape. c'est pas compliqué. المهم اللي بغيت نقول لكم هو ديك السياسه ديال تبومديان اللي كان طبق زمان ضد المغرب باش المغرب ينوض المغاربه ينوضوا ينفجروا. داكشي ما وقعش، وقع عنده ايدونتيكمون
عاود تانيك رغم ذلك هذيك السياسه ديال بومدين ماشي ديال بومدين، ديال بوتفليقه. بوتفليقه بقى مطبق ديك السياسه مع المغرب. علاش؟ واش عقلتم اللي اول العام في 99 اول خطبه كنت لا بارلي دايوغ سيغتان بارمي فو مي زامي، قلت لهم راه واحد دي فيديو راه الحمد لله صيفطوها ليا هما نيت، قالوا لي ها هي لا فيديو فاش كان كيتكلم. قال لهم علاش حنا غادي نحلوا الحدود. هاد يلا السيد دار ولا رئيس في 99 قال لهم علاش حنا غادي نحلوا الحدود مع المغرب. الى اي شركه كتصاوب في وجده، الى كاين 3 المليون ديال الجزائريين يمشوا للجزائر، ويلاه كتجي 5000 مغربي للجزائر. هو هذاك الشيء كله غير سبه القاها سبه، فهمتي؟ باش نيت يكمل الطريقه ديك السياسه ديال بومدين. Et justement, jusqu'à présent, vous le voyez très bien, راه ديما الحدود مسدودين، والحمد لله واخا الحدود مسدودين، حيت حنا عولنا على راسنا، ما عولناش على الجزائريين غادي يجيو يشريو من عندنا ولا هادي والو. مشاو لينا كليان، مشاو لينا الليبيين، مشاو لينا توانسه، على كندوي على الكوميرس تيريستر، حيت لي كاميون داكشي حنا راه كنبيعو. كتعرفوا المغرب كيتاجر ماشي في الطيارات ولا في الباخرة. هو راه كاين هادشي، كاين الباخرات كيوصلوا السلعه لاوروبا، وكاين لي زافيون كيوصلوا السلعه حتى هي لو فري اللي ما يخصوش يخسر، وداكشي يوصل او بو 24 اور. كاين هادشي، ولكن حاليا الا شفتوا لافريك دابا كنبيعوا ونشريو مع لافريك. كيف كنديروا؟ كنبيعوا ونشريو، كنمشيو حتى الكاميرون، حتى الكوت ديفوار. باش كنمشيو بالكاميوات. دونك لو كانت الحدود محلوله، لو كان دابا راه نلحقوا لتونس، نلحقوا لليبيا، غير بالكاميوات السلعه ديالنا تمشي تفرق تما، الخضار والفواكه وداكشي كاع اللي عندنا، لي برودوي سومي فيني ولا لي مانيفاكتوري. هما هاد الشيء الجزائريين. اسمحوا لي غادي نعاود نرجع للموضوع ديال هاد الشيء ديال تندوفا. الجزائريين عارفين باللي لو سول موين، الحل الوحيد باش هاد المغرب ما يهربش عليهم، وهو نحاولوا ما نشجعوهش اقتصاديا. باسكو هما الجزائر دو كوا الا بور d'un Maroc fort économiquement, pas militairement ou là. Parce que quand l'économique est fort, le reste suit. راه ما يمكنش تكون انت فور ميليتيرمون اي تو فيبل ايكونوميكمون. راه هذاك راه شفتوها روسيا، هذاك اليو ار اس اس سيتي لو دوزيام بلو غروند بويسونس دو موند، وكلشي نهار اللي نهارت تلقى وحده تشتات تلبوها الشمل. علاش؟ باسكو ايكونوميكمون سيتي زيرو والو، فهمتي؟ ها هي كيوبا تا هي نهارت، واخا كاع سميتو ما لقاو حتى الحوايج هما ما كيلوحوش حوايجهم في كيوبا، كيعاودوا يخيطوهم، كيعاودوا يلاقيوهم، عاودوا الطرف ديال القميجه تقطعت لك، الطرف الاخر كيشدو كيصاوبوا بحاجه اخرى. الطوموبيلات خلاص، سير شوفوا دي فيديو ولا دي فوتو دي فواتور كي سيركول ا كيوبا، ال دات دي زاني 50. تي بوكوا فوالا هاد اشتراكيه جات لهم. والجزائر ماش خايفه من المغرب، خايفه من المغرب ان بيي فور ايكونوميكمون، et c'est pour ça ils ont tout fait. Et même la politique actuelle de l'Algérie, elle va toujours dans le même but, celle de faire en sorte que le Maroc ne se développe pas économiquement. Et quand vous voyez des annonces, le Maghreb il a ouvert une route vers l'Afrique à travers Guergueret. وشتي الضجه اللي دارت فيها الجزائر. علاش؟ شافت باللي راه صافي هاد المغرب راه الى لقى هذيك الطريق تحلات وتخدمات، راه وبالاخص دابا هاد ايامات المغرب كيفكر غيحل طريق اخرى ابارتير دو محبس جو كوا، فهمتي؟ ابارتير دو محبس il va ouvrir une autre rue une autre route. J'ai dit une autre rue. Attendez, monsieur, ah là là.
excusez-moi là, il a fallu que je me lève, pour fermer une porte. Bon. J'espère que c'est le... Oui. اوكي شي سباس كيس المهم سمحوا لي لهذا المشكل اللي وقع دابا. قلت لكم وهما الجزائريين خصهم يفو با كو لو ماروك se développe économiquement. Alors malgré tout كاع هاد لي زومبوش اللي داروا المغرب، المهم الحمد لله ماشيين avec les moyens de bord اللي عندنا. فهمتي ما حنا وهما اللي بغيت نقول لكم هذيك السياسه ديالهم هما باقين هي ما بغاوناش نحلوا الطرقان، ما بغاوناش نبيعوا مع افريقيا، وهذا الشيء دابا هما كيبغوا دابا ولاو يفال نو كونكورونسي دون سو دومين اي مي سامبلومون ils ne concurrent ils savent pas ils font juste بحال قلتي الزواق شي حاجه بحال بهذا الطريق. دابا هما اللي بناو واحد تندوف، بناو الطريق ديال تندوف نوادي ماشي نواديبو الزويرات. ويلا هاد الاسبوع البارح راه حلات واحد، كانوا صيفطوا واحد القافله ديال فيها شي 40 كاميو فيها المنتوجات الجزائريين باش يديروا اون اكسبوزيسيون في موريتانيا. الوغ كو حنا ماشي غنديروا حنا المغاربه ما كنديروش حنا رانا كنبيعوا كنصدروا. المالي هو اللي مجاور المالي مجاور مع الجزائر وما مجاورش معنا حنايا. حنا مجاورين مع موريتانيا والجزائر وتحت السنغال. وسيدي راه المالي ولات الخضره ديالنا كاينه تما، الكاميوات كيلحقوا تما اي لي ماليان سون تري heureux تري كونطون دو تروفي دي فرويز اي ليغوم ماروكان. ها المشكل اللي كاين. ودابا هما الجزائريين ها انت حليتي طريق، واش كاين غاش غتصدر فيها؟ بغيتي دابا انت غتضد مع المغرب وصافي، بغيتي زعما غتقول بحال يا تسا كيلكو زاني بون ديزان داني كنت كنقرا على اير الجيري va faire en sorte que Alger devient un hub à l'échelle continentale. Pour tout le continent africain, ça sera le hub Alger qui va l'Afrique, l'Europe. Et les avions de l'Air Algérie, il y aura toutes les destinations africaines. هو فين لحقتو هادشي راه سمعناه هذيك 15 عام 10 سنين و15 عام كنسمعوه. ودابا انتم افلاس اير الجيري في الافلاس. يلا البارح تسلفات الدوله فلوس الشعب الجزائري، ماشي حتى فلوسها هي، حيت ما بقاش ما عندهاش، الي تونديتي الي ديفيسيتير. ناض سلفاتهم 20 مليار ديال ما 20 مليار ما عطناوش سنتيم ولا دينار ولا المهم 20 مليار اللي قال لك ils vont acheter pour 30 avions l'équivalent de 1,5 milliard de dollars. يلا ايوا quel est l'intérêt de vouloir acheter du matériel des avions neufs et vous êtes tout le temps déficitaire, donc ça va continuer encore. Vous allez agrandir le déficit. Tout ça pourquoi? Pour vouloir concurrencer Royal Air Maroc. Et ça c'est juste un exemple que j'ai donné. Les exemples ne manquent pas où l'Algérie essaye pas concurrencer dans un but commercial, non. Elle essaye de détruire le Maroc. Elle essaye de faire en sorte que le Maroc ne se développe pas. Voilà. والمهم وهاد السياسه عاوتاني كيشتو هاد من 94 الى يومنا هذا ملي طاح ثمن النفط، طاح ثمن البرميل ديال النفط. ها شفتوا البلاد كي ولات كلشي المشاريع خلاوهم طيحوهم، المعيشه كي ولات عندهم جيب. ودابا هاد بنادم هذا راه غير شتي يخطيهم دراهم ديال البترول صافي العيب كيبان فيهم. حنا الحمد لله عمر ما كان عندنا الدراهم بترول ولا الدراهم زيتوها وعيبنا ما عندنا عيب. ديما الطريق اللي نتوما خصك في 74 طاح الثمن 94 2014 طاح الثمن
البترول عيبكم بان، عيبكم بان، البطاله كثرات، المساكن كثروا، المشاريع وقفوا، والاضرابات هما بداو. بحال داكشي اللي كاين دابا عندك، اللي كاين في الجزائر حاليا، راه بحال قبل في 86 87 و 88 ملي انفجرت. راه بحال نفس هادشي اللي واقع دابا دروك دابا en 2018. C'est ce qui s'était passé en 2007-2008. Le temps est propice à une explosion interne ou là à une implosion intérieure. والحمد لله حنا المغرب ما غندخلوا فيكم والو، نخليو راسكم بيناتكم حيتاش راه الله كاين سبحانه وتعالى. حنا ما كنظلموكمش. وهذوك الجزائريين اللي كيدوروا فيا في هضرتي ملي كنهضر هذاك الشيء، كيقول لك لا انت كتحرض، انت حنا خوت. اش انت خوت؟ فين عمرك تدويتي تكلمت علينا حنايا، حاميت علينا؟ انت كتشوف حكامك اش دايرين فينا، كتشوفوا حكامكم اش دايرين فينا. حنا اسمع لي نقول لكم واحد القضيه، انا عندي بحال هكا، شتي الظلم وسكتي عليه، راك انت من الظالمين. وصل عندي صغيت. لا نرجع للموضوع ديال الحدود. قلت لكم يا ناس واش ملي هذا بوليزاريو يشد عسكر مغاربه ويدخلهم للجزائر اللي ماشي ارضو، واش خصنا نعرفوا حنا وهذاك واش هذوك المنطقه، هذه المنطقه هذه هي شتيوها، هي ها المغرب، هي هي شتوها، هي وهذه واش جات داخل الحدود ولا ما جاتش داخل الحدود؟ وقولوا لي انا هاد البلاصه هادي اش كيديروا المغاربه بريزوني تما. دونك المغرب نورمالمون كان في الوقت، ذاك الوقت كان من حقه قبل من 2005 كانت من حقه يهجم على ديك المنطقه ويحرر ولو تنوض الحرب، حيت راه مغاربه مشدودين في الجزائر، مغاربه مشدود قبل ما يوصلوهم لهنا لهذا العلامه الحمراء، راه كانوا في بوفاريك تما داروا لهم استنطاق وكل شيء. وتجيو يا ولاد الحرام بمعنى الكلمه، اتاسيون، ولاد الحرام، ولاد الحرام، هاد السلطات والله القسم الى ولاد الحرام كفار، اكبر كفار على وجه الارض، وهما هذوك الحكام الجزائريين. من اللي يجي يقول لك حنا ما عندنا النفاق، اكبر نفاق. شتي هذوك اللي مكتوب عليهم، اللي تكتب عليهم في القران اعراب اشد، هادو قالوا لهم ما تعرفوش، والله الا قالوا لهم ما تعرفوش، كثر منهم. وداك الشيء اش كنقول لكم، راه ملي انا ملي كنقول tout Algérien est potentiellement حركي، راه جو سي سكو جو دي. راه انا ملي كنشوف الجزائري كنشوف الحركي، راه كيما شتي غدا الطماع الجزائري يبدل القميجه ديالو، يقلب الفيستا، غطمعوا. هادشي كنقول لكم، راه الحركه ما نزلوش من القمر ولا جاو من السماء، راه جزائريين. وغدا ولا غدا كيف فرنسا دارت لهذوك، رجعت دوك الجزائريين رجعتهم حركه، يمكن يجي شي قوم اخر تما في الجزائر غادي يرجع باقي الجزائريين رجعهم حركه. ولهذا اش كنقول ملي كنقول النفاق منافقين، راه ما كنكذبش، فهمتي؟ كيجيو يقول لك هاد l'affaire du Sahara, c'est une affaire entre le Maroc et le Polisario. Mais alors, qu'est-ce qu'ils ont fait durant 25 ans, les soldats marocains qui étaient prisonniers chez vous? واش هاد الشرطات الكحلين اللي كتشوفوا هنايا، واش ماشي حدود؟ واش هادوك البوليزاريو كاينين عندكم تما؟ علاش
الحدود ما vous contrôlez pas الحدود ديالكم. Vous ne savez pas qui rentre et qui sort. Wesh, quand vous voyez quelqu'un armé, avec des Kalachnikov, avec des Land Rover, avec des Jeeps, sortir du territoire algérien, parce que, عباد ils sont dans le territoire algérien, عباد الله علاش ما بغيتوش تفهموا. أنا كنقول الشيء نقول لكم واحد القضية، كنقول برافو، برافو الحسن الثاني، وبرافو لمحمد السادس اللي بقاو شادين أعصابهم، ما نوضوش قيرة مع هاد لي مو باش بور لي تريتي ما عنديش. هاد القوم الظالمين اللي كاينين في المراديه وفي لي جينيرو الجيريان، هاد الناس ما شكون. الحمد لله اللي عندنا الحكام ديالنا ماسكين باعصابهم، حيت بيرسونيلمون انا ملي في اون اناليز ونقول الحق من جهتي، يا بو تدخل في بوهم. واش عباد الله انا عسكر ديالي كاين في الطوق مشدود تما عندهم هما مشدود في الاراضي الجزائريه، واش ما نمشيش نجيبو؟ من حقي نمشي نجيبو، ولكن باش نحتفظوا على الغد، باش غدا ما يقولوش ها انتم المغاربه عاودتوا يهجموا على الجزائر، باش ما يقول حيت هما داكشي اللي كانوا جابوهم خلوهم معنا. علاش بعدا النهار الاول شدوهم يطلقوهم، ولا يقول البوليزار سير ديهم في دوك الاراضي المحرره اللي عندك، ياك عندهم اراضي محرره وعلى يمشيو بينو السجون تما، ياك كيقولوا هما ياك هاد البوليزاريو ولا الجزائر بنفسها كتقول الاراضي المحرره. ايوا سيروا للاراضي المحرره وسيدوا ديروا نتوما كاع تما، ديروا حولوا داك تندوف داك ربوني كل المخيمات وكل شيء، وسيدوا ديروا تما وديروا دوله، ديروا الدراهم، ديروا باسبورات، ديروا كل شيء. وفهمتي علاش باقيين تما في تندوف؟ علاش باقيين تما في تندوف؟ واش تندوف صحراويه ديال لا غاز؟ ودابا انتم هاد كومون دير انتقاد ديالكم داك كتكذبوا راسكم مي روغاردي هاد ربوني ولا تندوف يستروف ان تيريتوار الجيريان et c'est à partir de ce territoire là que vous agressez le Maroc. Bon, admettons d'abord l'Algérie ne reconnaît pas le Sahara comme territoire marocain. Admettons. Et que les Algériens, ils vont dire, les Sahraouis n'attaquent pas le Maroc. Ils rentrent au Sahara. Et le Sahara n'est pas un territoire marocain. Les Algériens, c'est comme ça qu'ils réfléchissent, hein, attention. C'est comme ça qu'ils réfléchissent. La politique algérienne, c'est ça. كيقول لك زعما الصحراء ماشي مغربيه، والصحراويين كيخرجوا من الجزائر وكيمشوا لارضهم زعما، ولكن حنا نقبلوا اليوم هادشي يلا. ولكن اللي مسجونين عندكم تما واش حتى هي تندوف حتى هي صحراويه؟ انا علاش انا كندير هذا الفيديو باش نوريكم لا كولبابيليتي، باش نوريكم النفاق الجزائري ملي كيقول لك باللي سي اون افير اونتر لو ماروك اي لو بوليزاريو. Si c'est une affaire entre le Maroc et le Polisario, mais alors pourquoi vous retenez chez vous en Algérie des Marocains prisonniers chez vous durant 25 ans? Vous les avez retenus chez vous. Pourquoi? En Algérie, je ne dis pas dans les territoires que vous appelez libérés, alors qu'il n'existe pas des territoires libérés. S'il y avait des territoires libérés depuis 20, 30 ans, 40 ans, pourquoi les Sahraouis n'y ont pas été? Pourquoi ils ont ما مشاوش تما داروا سكاني وسكنوا وكل شيء ويطلبوا حقهم عند الامم المتحده؟ حنا عندنا واحد الطرف ديال الارض ديالنا وبغينا تعترفوا بينا. علاش؟ حيت ماشي اش غنقول لك يا عباد الله هاد القوم الاصدقاء. شو ان تران دو مينيرفي باسكو هاد الكلاب هادو كلاب
كلاب بمعنى الكلمة. معنى دابا هما هاد الصحراويين اللي هما بالعاني اكسبري هاد اليامات نايضة حيحة عندهم. هاد اليامات راه نايضة حيحة في الجزائر في تندوف. حتى ولاو دوك السكان ديال تندوف كيمشيو كيتشكاو عند لا مينيورسو على القهرة، على الميزيريا وعلى الظلم اللي عايشينو في المخيمات. هذه يلا البارح غير البارح ماشي بعيد، غير البارح واحد القريه بسيجاك ولا سميت بوها، مشاو عند صحاب لا مينيورسو كيبكيو عليها وراه ودوك الحكام دوك لي ريسبونسابل بوليزاريو عطاو العهد لا مينيورسو بلي راه ما غاديش من واخا غادي يرجعوا للمخيمات ما يضربوهم ما يديروا لهم والو، فهمتي؟ حيت مشاو تشكاو منهم. هادو اعضاء ديال الناس ساكنه ديال المخيمات مشاو عند لا مينيورسو تشكاو من الريسبونسابل المسؤولين ديال البوليزاريو، ما عايشينش مزيان، مقهورين ومظلومين وكلشي. ناضوا صحاب وجاو تبعوهم الاخرين المسؤولين، تبعوهم من بعد، ودار اجتماع ما بين مينيورسو وداك الساكنه، واحد الناس دوك اللي هربوا من تما، وشي مسؤول شي مسؤول كلاسي نيمورو 3 ولا شي مسؤولين، واتفقوا باللي هادوك غادي يرجعوا. راه غادي حيت ما يمكنش لهم، خصهم يرجعوا ولا غادي الحشومه غادي يحشوم، حيت الا هربوا فين غادي يهربوا؟ غادي يقولوا المينيورسو دخلينا للمغرب. ناضوا اش قالوا؟ غادي يرجعوا لتندوف بشرط ما تقربوش لهم، ما تضربوهم، ما والو. هادشي كنقول لكم دابا هما. ودابا ملي كتشوف ما با بلو تار كو سو ماتان، اليوم الصباح قريت لا بريس الجيريان ساتاك ا لومباسادور الجيريان او ناسيونز يوني. واش هذاك الشيء اللي كيقول، داك الشيء اللي كتقول الجزائر قليل؟ هذا الجزائر داك الشيء اللي دايره في قضيه الصحراء ما دايراش على شي منطقه جزائريه. بحال تقول هاد، والله ما نكذب عليكم الا سي le Sahara, c'est devenu une cause nationale. C'est une cause nationale pour l'Algérie. Ce n'est plus une affaire de décolonisation ou la la poudre aux yeux. C'est de la poudre aux yeux, c'est tout, ça s'arrête là. C'est devenu une cause nationale à tel point que même certains activistes du pouvoir algérien, ce qu'on appelle les chiitas, allez voir sur internet ce qu'ils écrivent. Voilà, c'est comme si c'est un bout de territoire que le Maroc occupe et qui appartient à l'Algérie et qui veulent à tout prix le récupérer. Quand vous voyez ce qui s'écrit sur internet, quand vous voyez la presse algérienne et quand vous voyez l'organe officiel, l'APS, mais allez voir, allez visiter, voir le nombre d'articles qui sont en train de pondre chaque jour au sujet du Sahara. Ils parlent beaucoup plus du Sahara que des problèmes des villes algériennes ولا de واش نقول لكم. والمهم الناس، انا درت لكم هذه القضيه هذه وبينت لكم هذا سميتو غير باش نفهمكم هذاك النفاق ديال دوك الحكام الجزائريين ملي كيقولوا لك هذا المشكل الصحراء مشكل ما بين المغرب وبوليزاريو. ملي يا سيدي ملي ما بين المشكل، علاش يا سيدي هذا الشيء عندك نتايا في اراضيك بقيتي شاد لينا مده 25 عام جنود مغاربه مشى جنوم عندك، حيت انا اللي كنعرف انا في الارض ديالك كان، والمغاربه الحمد لله ما كان من حقهم ينوضوا يجيو يفكوا يدخلوا الاراضي الجزائريه ويفكوا المحابس اللي عندكم دوك المسجونين اللي سجنتوا لينا. حيت شكون اللي فين كاينين واش ما كتعقلوش على اسرائيل نهار اللي مشات حتى لاوغندا في انتيبي باش تفك جنود ديالها اللي بقاو محصورين في انتيبي، وزيد شحال من سميتو راه on aurait pu aussi faire ça nous une opération pour سميتو
pour libérer nos soldats en territoire algérien, mais on ne l'a pas fait pour ne pas insulter l'avenir, pour qu'il n'y ait pas une guerre généralisée, parce que c'est ce que voulaient les Algériens. Au moins les Algériens, depuis toujours, ils ont cherché. Ils veulent une revanche. Ils veulent toujours, ils se disent que bon, mais le Maroc a toujours, parce que le Maroc, il a toujours évité de faire la guerre, parce que la guerre c'est une ruine économique. Il ne faut pas oublier que nous avons 11 millions de touristes actuellement. Bon, ils ont zéro touriste. Qui la guerre ou qui pas la guerre, il y aura toujours zéro touriste chez eux. Ok. Ils produisent rien. C'est un شنقول ايوا كيستاهلوا en fin de compte يستاهلوا. Pourquoi ملي كنقول يستاهلوا كنجمع كلشي حيت حتى الشعب شاف حكامه وبقى كيتفرج. أصدقاء allez portez-vous bien.